السلام عليكم. اليوم جيت نرد على واحد خيتي بانت لي هاد اليومين هادي طالعه في ال social media كدوي على الجالية المغربية اللي جاية من اوروبا. قالت لك لا لا حقه ما حقه، اللي جاي من اوروبا وما جابش لي شي cadeau غالي بلا ما يجي عندي، حقا بلا ما تسولوني انا شكون ندير ليهم. كنعجن لهم المسمن، كنجفف لهم الدروج فين طالعين وفين نازلين، كنطيب لهم ما ياكلوا، كنخسر عليهم. اذا اللي ما جابش لي شي cadeau يكون عليه قيمة ويكون غالي ما يجيش عندي. اولا اختي بغات تجيك في الراس، هذه رقم واحد. رقم جوج اختي اللي كتقولي حنايا اللي جاي من اوروبا كندير ليه المسمن ونجفف ليه الدروج فين يطلع وفين ينزل ونقاد ليه فين يبرك. ياك ما كتحابي اللي جاي من اوروبا جايين من العفن ومن الخنز ومن الطوط، وياك ما كتحابي اللي جاي من اوروبا جايين جيعانين في كرشهم. هذاك المسمن اللي باغا تعجنيه لنا نتيا، حنا راه في اوروبا ياك راه كناكلو على طول السيمانة، ماشي كناكلو مرة في الشهر ولا مرة في العام، كناكلو على طول السيمانة. المخيره فينا هنا في اوروبا كتعجن بالطروحه، ما كان 20 حبه 30 حبه، ويوميا كتفطر به وليدات. مش منك يا حراشي، واش منك يا مسمن، واش منك يا كيكات، واش منك يا العجب معجب اللي انت ما كتقدريش ديريه في دارك. المعكازه اللي يلاه تي غتنوضي تعجني جوج مسمنات وتجي تحسبيهم على هذيك السيدة اللي غادي تجي عندك. انا بعدا بلاصة السيدة اللي غادي تجي عندك وشافت داك الفيديو، انا في بلاصتها عمر طريقك ما نشوفها، عمر طريقك ما نوصل ليها، عمري ما نقرب لبابك. كاع اللي تمن جوج دغمات على شي واحد ما فيش خير. وانت اختي ولا انت اخويا اللي كتسنى يجي شي واحد من الجالية، عائلتك، خوك، اختك، عمك، عمتك، وكتسنى يجيب لك اخويا الايفون. حنا في اوروبا اخويا راه دايرين على الريدمي، OK، عندنا على الريدمي في تليفوناتنا. المخير فينا التليفون عنده ضرب 4 سنين 5 سنين، ومهرسه ليه الدجاجة، ومهرس ليه ال chargeur، ومهرس ليه البوغلي بكحل، وخدامين بيه. حيت حنا في اوروبا ماشي الهم الوحيد ديالنا هو اننا نبانو عليكم، وماشي هو اننا حنايا نواكبوا الموضة، وماشي حنا في اوروبا الهم ديالنا هو خاصنا نلبسو ونبانو وندخلو نهزو نلبسو الحوايج تاع les marques. حنا راه كنمشيو حنا نتقداو حنايا عا من تيندات دوك الحوانت حنا اللي دايرين شوية الثمن مرخوف. حنا كنلبسو سروال ديال 10 اورو، وكنلبسو قميص ديال 12 اورو، وديال 8 اورو، وديال 7 اورو. اذا كيما انت كتمشي مثلا كتاخذ حاجة ب 16 17 في المغرب، حتى حنا كنقلبوا عليها حنا هنايا باش نلبسوها. علاش؟ حيت حنا ما كنلقاوش فلوس طايحين في الزنقة. حنا ماشي جينا لاوروبا كما كتسحبوا نتوما الخناش تاع الفلوس محطوطين في الزنقة كنكيلو منهم وكنديروا في جيوتنا. راه مخيرة فينا ومخير فينا كنوض مع 6 الصباح كيمشي كربل بالجوع وتصبو هاز بواطه تاع الطون، واكل النهار كله، واكل بواطه تاع الطون النهار كله مسكين، لا فيتامينات لا حتى شي حاجة، والنهار كامل مسكين من 6 الصباح حتى 9 تاع الليل عاد باش جاي لدارو مهلوك مسخسخ، وكينوض يوقف في الكوزينة ثاني باش يطيب الغد اللي ما يدي مثلا معاه، وباش يجمع دارو، وباش يطيب عندها شي ولاد، لا عندها شي ولاد طيب ليهم، وتجمع لدارها وتشقاو، ولا عندها شي حاجة خصها تقابلو، شي ولاد خصها تقابلهم. يعني هذوك الفلوس راه ما كيجيوش بالساهل، هذوك الفلوس كيجيو بعد عناء ومشقة وتعب وسهر وليالي. هذيك السرويه اللي كينوضوا فيها هما، انت راه كاع ما كتنوض فيها خويا، انت ناعس كتشخر على معاقلك، ما كتنوض حتى 12 12 1 النهار. هو راه مشى خدم وكربل وضرب 6 سوايع تاع الصباح ضربهم كلها، ورجع لدارو يقاد مسائله باش يرجع في العشية. هذه الا كان عنده ال turno تاع الصباح و turno تاع العشية، اما الا كان شاد النهار كامل ما كيرجع حتى الليل، علاش كيرجع لدارو؟ لهذا لنرتقي. فيما كيجي شي صيف تيخرجوا الكلاب الضالة كيبداو ينبحوا على الجالية المغربية، وانتم عباد الله نتوما دمكم ما قلتوش. هاي نايضه تعرف خالتها، هاي نايضه تعرف عمتها، هاي نايضه تعرف خوها جاي، ها اللي جاية تعرف ختها، ما تجيش عندي الا ما جبتيش ليا هذيك الصابونيه، هذيك البندوش، هذيك القهوة ما تجيبيهاش. انت اش كتعطيهم اختي ملي كتجي عندك هاد اختك ولا هاد عمتك ولا هاد جداك اللي كتجي عندك من اوروبا تجي عندك المغرب، كتخيطي لها شي لبسه دراعيه هي الاخر ديال السندريه ما كتجيبيهاش ليها. انت اختي اشنو كتسناي؟ اش كتسناي؟ بغيتيهم يجيبوا لك شي اصلا بعدا كاع اللي جاب لك بعدا شي حاجة اي هديه كما كانت. الرسول صلى الله عليه وسلم شنو قال؟ قال تهادوا تحابوا. اذا الهدية ماشي بالقيمة ديالتها ولكن بالمعنى ديالتها، ماشي بشحال ساويه، بشحال القيمة ديالتها. هذاك اللي جاي من اوروبا غير درويش بحالك بحالو. الا كنتي كتخلصي الكرا في المغرب وكيخلص الكرا في اوروبا، الا كنتي انت خدامه في المغرب حتى هو راه خدام في اوروبا. وهذوك العيالات اللي كتقطنزو عليهم راه مخيرة فيهم مسكينه كتمشي تخرق الشرف، والمخيره فيهم كضرب ال ménage على قلبها اللي ما كضربيهش انت. اللي باركه ليا قابله ليا ال pédicure وال manucure، وباركه دير ليا الباتشا لشعرك، وباركه متبعة ليا احسن موضة كتنفخي في الشنايف وفي الحناك. حنايا في اوروبا ما نافخين لا شنايف، ما مقادين نيوفا، ما مقادين عينين، ما مناتفين حجبان، حجباننا راهم طبيعيين، ها الشعر فين نايت فيهم. هاد فراننا ها لا صباغه لا تطوال، ما كنعرفوش كاع فين هو ال pédicure وال manucure، ما كنعرفوش اصلا كوافوره فين جات. هادو هما ناس تاع اوروبا، ما مسالينش، تيحكوش راسهم، كيجيو على لقمة العيش باش ماشي يجي الصيف ويرضيوك انت ولا يرضيوك انتيا وجيبي لي الايفون الرقم ما عرفت شنو. حنا ايفون حنا براسنا عمرنا ما درناه، حيت كنمشيو على قد مريحنا. حنا غير دراوش في اوروبا، الناس دراوش. وما تنوضيش نتيا النباحه اللي طالعه هاد الايامات في فيديو وباكا تخرجي جوج مسمنات تخرجيهم ان شاء الله، جاية تفوحي بيهم. ايوا لا جات عندي تجيب لي cadeau مخير، انا كنعجل ليها كندير ليها. دخلي للصفحات تاع الناس اللي عايشين في اوروبا وشوفيهم شنو كيطيبوا يوميا، ماشي كيطيبوا مرة في الشهر، يوميا. راه جايين شبعانين واكلين شاربين، الحمد لله. راه جايين باغيين نعيشوا فيكم في سبيل الله باش ما يقطعوش صله الرحم. راه جايين باش ديك صله الرحم ما تقطعش فقط. وجايين بغاو يخرجوا من واحد الاكتئاب، وجايين بغاو يخرجوا من واحد الغربة، وجايين يخرجوا من واحد المرض كانوا عايشين فيه وساكتين وضاربين الطم وما كيعاودوش ليكم. الناس تاع الغربة المخير فيكم نتوما، لا جات شي مناسبة ولا شي عيد ما كيهش التليفون عيط لهم تقول لهم الو مبروك العيد، ولا كي صبحتوا ولا كي دوزتوه ولا كيف اشنو صحتكم. نتوما في المغرب وكتسناو الناس تاع اوروبا هي هما يعيطوا عليكم، هما يباركوا لكم، هما يسولوا فيكم، ومع ذلك نافخين عليهم. المخير فيكم لا دوا مع شي واحد من اوروبا تصيبي هز عليه الو بحال تفكرتيني وتا تفكرتيني انت سولتي فيا جات شحال من عيد شحال من مناسبة، شحال من وحده كتزوج هنايا وتولد تنفس تمرض نعس السبيطار ما كيسول فيها حتى شي واحد. ونهار هي تنزل المغرب بداو يببيو فيها، يوم لي اختي انا مرت ما عيطتي في التليفون، يوم لي اختي انا طلقت وما سولتي فيا، وما لي اختي انا يا راه ما اختي سول فيا ونسول فيك. ما تبقاوش خود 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 وما كتعطيوش. راه هاك خود وراه قالك ما فيها حزاره ياك. الا كانت شي دم وشي قرابة وشي صله رحم وشي دم تاع الاسلام، ما خاصش تكون محاسبه ما بين الخوت، ما بين العائلة، وما بين الاقارب اللي ولاو للاسف عقارب. لهذا انا من هذا المنبر كنقول للجاليه والله العظيم ما فيكم نفس. انا بعدا عن نفسي جوج بوالس تاع 10 كيلو وليت كنديهم هذه تقريبا اكثر من 5 سنين. جوج بالز بالي ديال 10 كيلو فيها حوايج بنتي، وبالي ديال 10 كيلو فيها حوايجي انا، ما كنفوتهمش. ونزيدكم من هنا من اسبانيا كنقطع كن réserver فين كنمشي direct لوطيلات، نكري appartement، كلشي ما كنمشي حتى شي واحد حتى شي قندوح لي انايا يدير جوج مسمنات وبدا يحك عليا في جنابو وبدا يمص عليا في سنانو، غادي ما ندير بيه. مشي يجيب لي نص كيلو تاع اللحم ويبدا يدور في عويناتو باش انا نجبد نخلصهم ليه بالناقص منه. خويا حنا راه واكلين اللحم في اوروبا، راه عندنا الكزاره الحمد لله، وبالعكس حنا راه واكلين اللحم اللي واكلوش انت في المغرب، واخا راه هنا عندنا غالي كناكلو وكنشربو ومبرعين وكلشي عندنا. ها بويل اللي غادي نجمع ان شاء الله، باليستي باليس بنتي 10 كيلو. المحافظات اللي كندير في الكتف، محفظتي بحال المحفظة تاع بنتي. الاخت اللي كانت سولتني على الرايانير قالت لك اختي شنو المحافظ اللي كيديو، اختي ها المحافظ الشكل ديالهم، ها انا غنطاكيك في الفيديو. المحفظة اختي ديال بنتي هذه كتمشي gratis. ها المحفظة الثانية شتيها، ها انت شوف هذه عمريها اختي مزيان، ديرها في كتافك. هادو راه فابور، هادو اختي راه كيتخلصوا، هذه 17 اورو، هذه 17 اورو. هادوك راه مخلصين ال bagage، وهادو اختي كيمشيو فابور. اللي بغى يمشي في الرايانير هادو اختي كيمشيو فابور. حتى لا كانوا تكبر من هادو شوية ماشي مشكل، انا كنبارك عليا غير هادو حيت انا اصلا ما غندير فيهم شي حاجة اللي مهمة. ايوا خويا ايوا اختي ديروا نفس، ندير ماليطا ليا وماليطا لولادي، الفلوس اللي غنمشي نخسرهم لعباد الله وما غتقرش فيهم، ونشري لهم كادوات وما غيقروش فيهم. سيروا دخلوا البوكينغ، réserver الديور في مراكش في الصويره، المغرب عطا الله. réserver واحد السيمانة هنا وسيمانه وسيمانه هنا، ما نشوف حتى شي قندوح من الاخر، وما ندير حتى شي واحد حتى شي حاجة. ندي حوايجي حوايج ولادي ونمشي ندور، نحيد الاكتئاب اللي كنا كنعيشوا فيه هنا في اوروبا، حيت هما ما غاديش يحسوا بك وما عمر ما يحسوا بك، هما ديما غير حاسدينك. مالو راه في اوروبا، مالو في اوروبا، وانت راجع عامرة كلك امراض. كنتمنى ال message يكون وصل. تحياتي للعقول الراقية، والله يهدي ما خلق.